السلام عليكم الاخوه الاخوات، تحياتي لكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحه جيده. وتحيه لناس الجزائر، ناس تونس، ناس المغرب، من طنجه للقويره ولاد بلادي، وتحيه كاع المغرب العربي. شكرا لكم على التشجيع ديالكم والتفاعل ديالكم في القناه عادل المهاجر، ومرحبا بالناس اللي تابوناو معايا جداد. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم هادشي وتستافدوا من التجارب ديالي اخوتي. شكرا لكم، ومازال ان شاء الله مازال كل نوبه نحط لكم فيديوهات في السيمانه، ونتمنى يعجبكم الفيديوهات اللي غنبقى نحطهم يعجبوكم. مازال القصص ديالي اللي عشتهم اخوتي انا شخصيا في اوروبا مع الناس اللي مواقف طحت فيهم صعبه، غادي نبارطاجيهم معكم اخوتي. اي حاجه نبارطاجيها معكم، ايجابيه سلبيه الوراق اي حاجه، الحمد لله باش الانسان يستافد من التجربه ديالي. حيت الغربه صعيبه اخويا، ما تلقاش اللي لقيتي شي واحد في الغربه اللي يعطيك ولو معلومه صحيحه راه دار معاك الرب ديال المزيان. يعطيك غير معلومه صحيحه ديال الادارات ولا هادي، راه المهم هادشي راه معروف في الغربه صعيبه، راه مكاينش اللي يعقل عليك اخويا. مرحبا بكم اخوتي في هذا الفيديو الجديد. الموضوع ديالنا في هذا الفيديو هو غادي نكمل لكم القصه ديالي مني وصلت لباريس، فين مشيت واشنو درت في باريس وكيفاش تخوت باريس وشنو وقع لي في باريس. الفيديو اللي سبق لي وحطيته لكم قلت لكم ملي كنت في اسبانيا وكرهت اسبانيا وبغيت نهرب اسبانيا، كنت في مورسيا، من مورسيا مشيت لسان سيباستيان، مشيت لبيلباو هو الاول، من بيلباو سان سيباستيان ايرون هونداي. تما بقيت كنتسنى في التران، جا من برشلونه واحد التران جا من برشلونه غادي شاد الطريق لباريس. ركبت في داك التران، قطعت البيتي، مشيت للحارق الاول، قطعت البيتي، ركبت، بقيت بخير وعلى خير. وقبل ما نوصل كنت كنتواصل كونتاكتا مع واحد الدري الصديق ديالي اللي كان هو في اسبانيا قبل، كان في اسبانيا وكان كنعرفو في المغرب ديجا، وكان كيقول لي ديما في التليفون، كنت كنهضر معاه كيقول لي جي مرحبا بك، الا جيتي في فرنسا ولا باريس راه ماشي مشكل، راه كاين بلاصه مرحبا بك. المهم هادشي اللي كان كيقول لي. فعلا نيت جيت لعند الدري، وصلت لباريس، عيطت لي قلت لي في التران، قلت لي انا في باريس في غاردي ليون، واحد المحطه سميتها غاردي ليون في باريس. بقيت كنتسنى تما، قال لي تسنى، بقيت كنتسنى شي نص ساعه ولا ساعه ويجي لعندي. جا لعندي الكاردي ليون، سلم عليا بخير لاباس، قال لي مرحبا بك في باريس. الحمد لله باريس زوينه، ولاو الناس كيبانوا لي بزاف، الناس بزاف، المحطه بلان، العسكر كيدور قدام المحطه، هازين داك المكاحل كيدوروا بحال تقول الارهاب تما، يعني بحال تقول تحسب روحك في العراق ولا في باكستان، هازين دوك. لكن فرنسا العسكر كيدور حدا المحطه عادي بالمكحله. المهم شافني الناس بزاف، اول مره ندخل لباريس هاد الساعه هذيك، في هاد الفيديو اللي كنعاود لكم ديك الساعه اول مره غادي ندخل لباريس، ما كنعرف عليها والو، ما عندي لا لغه لا والو، ما عارف عليها والو، يعني غادي توكلت على الله وغادي على الله، وربي ملي كتوكل على ربي راه ربي ما كيخيبكش. هادشي اللي درت فعلا. وصلت مع الدري، سلم عليا بخير، غادي كنخرجوا ندورو، درنا مشينا لواحد المترو، بغينا نشدو المترو باش نمشيو لواحد البلاصه سميتها جونفي 113 وغابرييل دي بيري ولا ما نعرف هكا سميتها، مبقيتش عاقل بزاف. 113 واحد البلاصه سانطوان يقولوا ليها، تما فين كنا غاديين، تما فين كانت عندهم السكنه. مشينا وصلنا بخير وعلى خير، مشينا للدار، قال لي راه كاين الدار. ملي مشيت وصلت للدار ما لقيت لا دار لا والو، هذيك ماشي دار، سكوات. وسولته في الاول قلت له واش دار ولا واش بغى يضحك عليا ولا كذب عليا الله اعلم. قلت له واش نتوما ساكنين في دار كاينين فابور؟ قال لي شوف، قال لي هنا في فرنسا كلشي كيسكن فابور، كلشي كيعيش فابور، كلشي كياكل فابور، حتى حاجه ما بالفلوس. قال لي كلشي بحال هكا قال لي. قلت ليه ويلي، قلت له يلاه ورينا الدار ديال فابور كيف دايره. مشيت دخلت الدار سكوات، يعني خربه، ما فيها لا ضو لا ماء لا والو، فيها غير فين تنعس صافي. لو بغيتي فين طيب خاصك تخرج تمشي تقلب على راسك ولا تجيب من السوبر ماركت، ما كاينش حتى فين طيب، يعني تاكل ماكله بارده ديال السوبر ماركت ولا ديال كاريفور كنجيبوها كناكلوا. هادشي اللي كنا عايشين بالماكله بارده. ولكن ما دوشت معاهم المده بزاف، غادي نكمل لكم القصه اخوتي. صافي وصلت تما الخربه، ولقيت ديك الخربه فيها ساكنين فيها الناس بزاف، كانوا ساكنين مع شي جزائريين مغاربه شي 6 الناس، وعاد الناس كيدخلوا وكيخرجوا، يعني داكشي ما عندهمش النظام، ما كانش النظام بالسوارد، الباب مفتوح، اللي كيجي كيدخل، اللي بغى يخرج كيخرج، كان داكشي الفوضى، يعني الفوضى، ما كاينش النظام. صافي انا ما عجبنيش داك الهيت اخوتي، وانا هارب من اسبانيا، هارب من المعاناه، هارب جيت لواحد البلاد باغي نسول الوضعيه ديالي ونعيش زوين، نعيش مرتاح ونعيش حياه زوينه، ما نعيش هذيك الحياه اللي كنت عايش في اسبانيا. جيت لفرنسا باش نزيدو لقدام، ماشي ساعه جيت داكشي اللي هربت منه من اسبانيا طحت فيه في فرنسا. بقاو كيدخلوا كيخرجوا، شي سكران شي كيخرج كيداخلين، دخلوا معايا شي 3 الدراري اللي باقي عاقل عليها انايا في هاد الخربه اخوتي، دخلوا شي 3 الدراري مغاربه، المهم العرب، المهم دخلوا
داخلين هازين بيسيات، هازين تليفونات، هازين بيكالات، بقاو كيجيبوا ديك الخربه، كيجيبوا سكرانين والكاو وكيغوتوا بالليل وكيغوتوا. وحنايا راه لاعبين باقي كنعقل لاعبين رامين والدراري في ديك الليله في الشومبره قاعدين كنلعبوا هما كيغوتوا، كنسمعوا فيهم برا في الكولوار كيغوتوا الصداعات من الصداع، وشويه كنسمعوا الفرونسي. كان حنا لاعبين الرامي ما على بالناش خليهم هما، انا ما دينا حتى واحد ما دينا فيهم، حنايا جايين ما بقينا بغينا نسرقوا، ما بقينا بغينا نديروا المشاكل، ما بقينا بغينا نديروا والو في الغربه، بغينا ندبروا على راسنا براسنا بالحلال، هادشي اللي كنا باغيين. وشويه كنت كنسمع العربيه انا كلاعبين الرامي، وكنا كنسمعوا العربيه شويه، مابقاش كتسمع العربيه شويه الفرونسي، ولات الفرونسي بالفرونسي، والفرونسي تاع لا فرونس ماشي فرونسي تاع عربي، كي فرونسي يحكي معاك بالفرنساويه تفهموا، تعرفوا باللي راه فرنساوي بعربي يحكي معاك بالفرنساويه، ولا حراق يحكي معاك بالفرنساويه باين باللي راه عندنا ديك اللغه المهرسه اللي كنتعلموا لها، ماشي شي واحد اللي قرا في المدرسه. المهم جاو البوليس بداو والغوت ديكاج باستوا هكا بوج با شي لعبه بالفرنسي كيخربقوا. واش هما يدخلوا علينا البوليس بالبيل بريجيكتور، البوليس هما اللي كانوا كيهضروا برا، هما يدخلوا علينا الشومبره هو يقولوا لنا بوج با بوج با بوج با بحال ما هكا، وكيضووا علينا بالبيل. تخلعت انايا وبقيت واقف قلت شنو هو هذا، وبدا داك خونا هما ما خايفينش، ما كيخافوش من البوليس، انا ما عارف والو، انا ما كنت عارف والو، خايف يعني خايف. هما كانوا ديجا عارفين البوليس، وفيت منهم جاو عندهم، فيت منهم هضروا معاهم كيعرفوهم، وبداو كيهضروا مع هذاك خونا اللي جابني انا اللي كنت كنعرفو، بدا كيهضر مع دوك الدراري كيقول لهم شنو درتو، علاش جايبين لنا الشبهات، حيت هما سرقوا برا وجايبين السرقه جايبينها جايبينها للدار، جايبينها للخربه فين كاينين حنا ساكنين، اللي كاينين ناس زوينين ما كيسرقوا ما والو بحالي انا جاي يلاه عندي يومين معاهم ولا 3 ايام، صدقت غادي صدقت مشبوه معاهم على والو، ما سارق ما ديت فلوس ما ديت والو، غير صدقت ديت من الشبهات وديت تكرفيس وغاديين بيا البوليس على والو. هادشي علاش كنقول الانسان بنادم يعرف فين يسكن ويعرف مع من يمشي ويعرف كيفاش يسير روحو في هاد البلاد، حيت تقدر تطيح في واحد سرق داها انت ما سرقتي ما والو، غتريح معاه غيجي يدير معاه بجوج. المهم معلنا جاو البوليس بداو كيقلبوا فينا، داروا لنا الكونترول بالبيلات، قلبوا الدار كامله، هزوا دوك البيسيات، لقاو دوك البيكالات كانوا حاطينهم الدراري مخبينهم في البلاف الفوق، طلعوا لهم البوليس هزوهم، هزوا داكشي كامل وداونا عيطوا لنا السطافيت، واحد السطافيت كبيره ديال لابوليس، جاو هزونا كاملين والله ما خلاو واحد في ديك الخربه، سدونا كاملين وسدوا الباب، هزونا مشاو الصباح فقنا كله فين داو، كاين الدراري اللي داو من الحبس، هذوك الدراري اللي كانوا سكرانين ومقرقبين ودايرين الفوضى، هزوا داو من الحبس ما عقلوش عليهم، عندهم المشاكل عندهم. واحد الدري اخر شي 2 دراري اخرين طلقوهم، هذوك انايا ما طلقوني ما والو، انا بقاو شاديني، جابوا لي مترجم، جابوا لي دوك حقوق الانسان، جابوا لي شي تخربيق، بدا كيترجم ليا، بدا كيسولوني منين انت منين كذا، بصموني، ومني بصموني وليت كنطلب كنقول يا ربي ما طلعش من البصمه تاع اسبانيا، يا ربي ما طلعش من البصمه تاع اسبانيا. علاش الا طلعت لي من البصمه تاع اسبانيا بصماني بالباسبور، وعندهم الباسبور ديالي وعندهم كلشي عليا حقيقي، الا طلعت لي من البصمه تاع اسبانيا غيشدوني غيصيفطوني للبلاد، ما غنعاودش حيت عندهم البروف. وبقيت كنطلب كنقول يا ربي مني بصموني سولوني قالوا لي سميتك وكنيتك، قلت لهم سميه وكنيه اللي بغيت انا، قلت لهم محمود علي، وباقي عندي الوراق لدابا لحد الان، زعما ماشي كندوي من فراغ، راه كاين الدليل ديال هادشي الاخوان، والله كاينين الوثائق كاين الوراق كلشي، باقي عندي دابا محتفظ بهم الحمد لله، باش ما تنساش تعلمنا من داك الشيء. صافي بدا كيسولني كيقول لي شنو سميتك، شنو سميت امك، شنو سميت باك، منين انت؟ قلت ليه، كيسولني سميتك، قلت ليه محمود علي، شحال في اللاج ديالك؟ قلت ليه انا 1992 وانا اللاج ديالي ما زيدش في 1992. قال لي فين بلاصه البلاد؟ قلت ليه ايجيبسيان مصري، فين بلاصه في مصر؟ الكسندريه، كلشي حطيت ليه هكاك مصري، طحت لهم تريفوليت من اسبانيا ما مره ما جوج، جيت لفرنسا ما بقيتش باغي نتريفولا، جيت فرنسا درت داكشي اللي كانوا كيديروا الدراري في اسبانيا اللي شفت قدام عينيا، جيت درتو في فرنسا، قدمت لهم راسي بالفونو يعني بالغلط. صافي من بعد داوني قالوا لي بقاو كيقلبوا عليا، سدوا عليا يومين وسادين عليا في الكوميساريه عندهم في الكاردافي، تما كيقولوا لي الكاردافي. يومين من ديك اليومين مع الصباح جاو عندي الجندارم، البوليس ديال الجندارم هزوني من باريس ديبو تاع باريس، هزوني الجندارم داوني لواحد البلاصه تولوز، هي خارجه على تولوز، غير هي محسوبه على تولوز، هي خارجه على تولوز، واحد البلاصه واحد المدينه صغيره سميتها اوزيرش، وهذاك اوزيرش كاين واحد الحبس تما ديبو ديال الوراق، غير الحبس ديال الوراق ماشي حبس ديال الناس اللي كدير المشاكل، الحبس اللي ما عندهمش الناس الوراق. تما داوني في داك
تولوز داك الحبس ديال الوراق مع الناس الحراقه اللي ما عندهمش اوراق. الحبس ديال تولوز، وهذا الحبس ديال تولوز اخوتي فين كيف داير؟ يعني كيركبوا فيك الاكتئاب، واحد الحبس ما تبغيش لعدوك، واحد الحبس اصعب حبس شفتو انايا هو داك ديال تولوز. الحبس ديال فرنسا الناس اللي كيديروا المشاكل وهذه عادي، هذا كتدخل ليه كنسمع باللي راهم كيخدموا في الحباسات، كيخرجوا الفلوس، كيكون عندهم الحريه اكثر من الحبس اللي في الوراق. الحبس اللي في الوراق لا، كتبقى الدوره في الكولوار ديالك، تاكل وتشرب وتخرج يسدوا عليك تنعس. وملي كتخرج للكولوار شنو كيبان لك في الكولوار؟ كيبان لك كاين الشبيك، في الكولوار والمطار اون فاس مع المطار، يعني يخرجوك من الباب يدوك ديريكت للباب ديال المطار، ما يدوكش يعذبوا راسهم معاك، يدوك في الطوموبيل يخسروا عليك المازوت، يخسروا عليك الصوالح ويدوك عاود لا من تما لتما. المطار حداهم وداك الحبس ديال الاوراق دايرينو حدا المطار، وكنشوفوا الطيارات، الطياره ديال الجزائر، الطياره ديال الامارات، الطياره ديال المغرب، كنشوفوا الطيارات والناس صيفطوهم قدامي من تما. انا بقيت معاهم، كنطلب ربي وكنقول اللي بغى ربي لا كتب لي يصيفطوني من فرنسا يصيفطوني وغنعاود نرجع ماشي مشكل. ولكن الحمد لله ما صيفطونيش. علاش ما صيفطونيش؟ حيت ما عرفوش منين. وبقيت دوزت معاهم 15 يوم في داك الديبو. من بعد 15 يوم عاوتاني جاو عندي الجندارم وهزوني دوني، حيت ما لقاوش عليا البروف، ما لقاوش بغاو يصيفطوك خصهم البروف. هزوني في الطوموبيل عاوتاني دوني فين؟ دوني لمارسي. مارسي بعيده، جابوا لي الفطور، جابوا لي وبت في مارسي. وعلاش هما دوني لمارسي؟ دوني عند القنصول مصري، والله ما نكذب عليكم اخوتي، بالله في هذه الهضره هذه وربي راه شاهد عليا. دوني عند القنصول مصري، وداك القنصول المصري دخلت عنده هكا بت مع الصباح. وفين بيتوني؟ من في مارسي. فين بيتوني في الحبس تاع مارسي، اقود حبس اللي كاين في فرنسا واوسخ حبس كاين في فرنسا هو في مارسي. الناس اللي مدوزين لفرنسا ومدوزين مارسي ومدا غيعرفوا هذا الشيء، حيت الحبس ديال مارسي معروف، سميتو ليبو هكا باقي ناقل عليه. والله تما بيتوني في ذاك الحبس مع الحباسه، ماشي الحبس ديال الوراق، مع الحباسه بيتوني مع الصباح. جاو عاوتاني هزوني داوني في طوموبيل داوني للمدينه، عاد هو القنصول طلعت مع الصباح عنده، جلست هكا، والله جلست عنده بحال هكا مع الصباح، ما هضر معايا ما والو، خلاني جالس ساكت، بقى كيشوف فيا مره كيهز عينو فيا وكيكتب، ما هضر حتى سال الكتبه ديالو ويجي عنده ويقول لي، قال لي السلام عليكم بالعربي. قال لي انت منين؟ في مصر. قلت لي الكسندريه. قال لي منين؟ في الالكسندريه. قلت له من العامريه، واحد البلاصه سميتها العامريه كاينه في الكسندريه. كان واحد المصري هو اللي قالها لي، قال لي من هو يسولني، قال لي شكون الرئيس؟ قال لي الاسم تاع الرئيس اللي في مصر. وديك الوقيته كان حسني مبارك، ما كانش يعني، كان حسني مبارك وكانت المشاكل واحد شويه. وفي ديك الوقيته اللي كنعاود لكم فيها الشيء اللي وقع ليا كان حسني مبارك. وقلتها لي، قلت لي حسني مبارك. قال لي هو يسولني ويقول لي اللون ديال الطاكسيات وهي تما في عاقبيه باللي انا ماشي مصري. قال لي اللون ديال الطاكسيات في مصر. وشنو قلت له انا؟ كان نقول لي ابيض واكحل، وانا بغيت ندير فيها راسي عايق وواعر. قلت لي ابيض واسود. هما ما كيقولوش اسود في مصر، يعني اسود باللغه العربيه، وانا مع بغيت ندير فيها واعر وعارف. قلت ليه ابيض واسود بحال ما هكا، وبداو كيضحكوا عليا. وحده الكتيبه ديالو كتكتب بدات كتضحك، هو تما حبس معايا ملي قلت لي ابيض واسود بحال ما هكا بالعربيه. ولعبت عليه القنصل، لعبت عليه، انت عارف، وانا انا ماشي مصري، وباين باللي ماشي مصري، غيعرفني كلمه جوج غيعرفني، باين المصريين راه باينين اخوتي. هو يقول لي اوكي، قال لي داكور، ويعيط على لابوليس كانوا كيتسناو فيا، جوندارمي ربي كانوا كيتسناو فيا برا عند الباب. جاو هزوني داروا لي المينوط، ردوني عاوتاني للحبس. بقيت تبت مع الصباح، جاو جوندارم واحد اخرين هزوني ردوني لتولوز، لهذاك الحبس ديال الوراق اللي كنت فيه. بقيت تما من وراها 3 ايام ويجيبوا لي واحد الورقه ديال القنصول مكتوب في هذيك الورقه انكوني اكس، يعني مجهول ما عرفنيش منين. وهادشي اللي كنت كنباغي انا، خاصهم ما يعرفنيش منين، خاصهم ما يقولش باش ما يصيفطونيش. من هذيك اكس انكوني داز من وراها عاوتاني شي يومين، وما يعيطوا لي في الميكرو مع الحبس ديال الوراق تما عندهم الميكروات. بداو كيقولوا لي محمود علي طاطا، محمود علي طاطا، جمع حوايجك الباب الحباب. خرجت بحالي لتولوز. من تولوز مشيت للمحطه، عيط للدري قال لي حنا في باريس جي لعندنا. مشيت لعندهم، شديت التران مشيت لعندهم، ريحت، ما لقيت لا باليزه ديالي. انا جيت يلاه عندي 3 ايام في فرنسا، هادشي في باري، وجبت معايا باليزه، وجبت معايا الفلوس، وجبت معايا الريحه، الماركه، والله ما نكذب عليكم اخوتي، غير الكاليتي، الريحات، بزاف د الحوايج. ومني جيت ما لقيت والو من داك الشيء، وخرجت من ديك 15 يوم ديك 20 يوم خرجت مغوفل ديال بصح، شعري قداش ناض هكا، مابقايش حامل راسي، وكرهت راسي والعرق، وما كاين فين ندوش، ما كاين فين نتريح، وما كاين اللي يعقل عليك، وعندي ساكاد وبغيت نخليه عند شي واحد في المحل ولا في الحلاقه ولا هذيك، يقول لي والو ما كاينش.
كرهت وتعصبت وطلع لي الدم وكرهتهم وكرهت فرنسا وكرهت باريس. وتلاقيت مع واحد الدري كازاوي غادي يعيد العيد الكبير مع اختو في بلجيكا، وقلتها ليه مشيت حسنت هكاك حسنت، تلاقيت معاه قال لي انا غادي لبلجيكا، مشيت معاه هو حارق وانا حارقين من باريس حتى الليل من الليل كملنا عاوتاني دخلنا لبروكسيل، هو مشى عند اختو وانا بقيت مجلوق في بروكسيل. والله يسهل على الرجال ودير ما تبقاش الامان اخويا، لا للرجوع الى الامام كيف كيقولوا الاسبانيول اديلانتي اديوس اميغوس.